هلو حبايبي، من قناة مارسيلي المنوعة رجعت وياكم بفيديو جديد. فيديو اليوم راح أخذكم جولة وياي بمتحف الشمع الموجود بأمستردام هولندا. طبعا هذا فيديو قصير راح انزلكم، دا اشوفكم مقتطفات وهذا، بس اذا انتم تحبون تشوفون الفيديو كامل راح اخليكم رابط الفيديو، بس دوسوا عليه وراح تروحون للفيديو كامل وتشوفون كل التفاصيل الموجودة بالفيديو. وحبايبي إذا مو مشتركين بقناتي، قناة مارسيليا المنوعة، اشتركوا حتى وين ما أسافر وين ما أروح جولات أنزلها، وحتى تشوفون الفيديوهات أول بأول، بالإضافة إلى وصفاتي. وإذا تحبون تسمعون أغنيات بصوتها مرات أنزلها حتى تشوفوها. طبعا أنصحكم بهذا المتحف، كلش تونسنا وكلش حلو كان. وبس إذا حبيتوا الفيديو لا تنسوني باللايك واشتركوا بقناتي حتى تكبر عائلتنا وكل الفيديوهات مالتي تصلكم أول بأول. باي.